مساء الخير عليكم جمهورنا العزيز الحبيب، وحلقة جديدة من برنامج بين كاظم وباسم. اليوم حلقتنا بها شابة متألقة، الفنانة أماني علاء. أماني علاء دفعت الميز علي شوية، عود تخوفني. شوفوا ايش صار برجلها، شوفوها. احذر كاظم وباسم يا فنان، احذر كاظم وباسم يا فنان، يشوفونك افلام اشكال والوان. كاظم ما يصير صدق كذي، سيارة طابقة ورا سيارتي. ايه وخطية الرجال محصور. محصور ميليا؟ وين محصور؟ حيدر اعطيه سويتش يجيب لك. حبيبي كاظم شلونك؟ شلون قلبك؟ العفو. شلونك؟ ايش بيك شو ضايج؟ ضايج والله اليوم. ها؟ صدق والله. سيارتك اندعمت؟ لا خطية محصور رجال. مساء الخير حبايبي الحلوين مشاهدي قناة الحرية الفضائية، واهلا وسهلا بكم بحلقة جديدة من برنامج نجوم رمضان. وياي فنانين شباب متألقين، نجوم شباب نجوم. رحبوا وياي بالفنانة المتألقة أماني علاء. مساء الخير، رمضان كريم. مساء الخير، رمضان كريم عليك. علينا وعليك ان شاء الله. رحبوا وياي بالمطرب والعازف والملحن الفنان كاظم مدلل. مساء الخير استاذ كاظم. مساء الخير عليك وعلى كل العراقيين اللي يشوفونا من خلال برنامجك، ان شاء الله ربي يوفقك وعيد فطر مبارك ان شاء الله. ان شاء الله، اهلا وسهلا بكم بقناه الحرية الفضائية. مثل ما حكيت لكم قبل ما ندخل الاستوديو عن طبيعة البرنامج، انه لازم المشاهد يعرف الوجه الاخر عن الفنان، فراح اسال اماني عن كاظم واسال كاظم عن اماني. ويا ما نبدي؟ النساء اولا. النساء اولا؟ ايه. ما okay. حافظ عم زين ما شاء الله. لان بالانجليزي ما حافظه lady ما ادري شلون. على باكر ان شاء الله. اماني شنو رايك بكاظم مدلل؟ كفنان؟ كفنان وكانسان اها. كانسان يعني هو انسان مؤدب، حباب، قلبه طيب. كفنان انه كاظم مدلل يعني بصراحة انا من عرفتها عرفت كاظم هو مطرب. نعم. okay؟ نجم. هو مطرب، نجم، ونجم انا عرفته مطرب. نعم. okay؟ هو نجم باخلاقه طبعا كاظم. الله يبارك فيك، شكرا. ايه عرفته انا كمطرب، بس انا كنت نازله مسرحية، okay، اللي كانت ودعت حبك اللي هو كان بها ويانا، okay، فتفاجأت انه كاظم مدلل ويانا. لا بس زين كاظم مو مطرب، جاب على التمثيل، كان اقول لها شوية عنده يعني كوميديا وهيك شغلات. قلت كوميديا شنو؟ شوية عندي كوميديا؟ لا حبيبي يعني قصدي مو شوية يعني كوميديا، يعني قصدي هم اللي قالوا، يعني ما شايفه تمثيله قبل كاظم. عنده character، عنده character. قالوا character حلو وهيك شيء وكوميديا. عندك ستان وعندك character. character يعني حركات ايه. يصلح للتمثيل؟ شوية يصلح، شوية. التمثيل؟ شوية. مو عندي كوميديا، مو عندي كوميديا شوية. خلينا تكمل رايك بعدين ارجع عليك حتى اخذ رايك. يصلح التمثيل؟ زين انت شنو حطلع حرقة السيارة بيا مثلا؟ ايش ما ادري. ها؟ حطلع حرقة السيارة بيا؟ الضوجة حطلعها بيا مثلا؟ لا لا حبيبتي هذا رايك، تحكين تعبرين عن رايك. وبعدين يعني من قلت عنده شوية كوميديا، مو انا اللي قلت، هم قال لا ولد كوميدي وهيك وعنده حركات شوية وهاي، يعني شو علي مثلا؟ انا اقيمك مثلا؟ لا بالعكس، لا هاي وجهة نظرك، هاي وجهة نظرها الشخصية، هاي وجهة نظرها عادي. طبعا وجهة نظري. صار له جمهور بمسرحيتكم؟ اكيد طبعا صار له جمهور، بس شوية جمهور. شلون كوميديا شوية؟ هم شوية شوية. قلد ماجد، قلد ماجد ياسين؟ شوية ايه. ايه. قلد قاسم السيد؟ لا ما عندي اسلوب من قاسم السيد. احتراماتي لابو رامي. انا ما متاثر بفنانين، اضحك بعض المشاهد بعض الفنانين كوميديان، لكن متاثر جدا. بعدين استاذ خليني اكمل وجهه نظر ست اماني وارجع لك. لا يلا يلا. لا بعدنا ما نكمل. لا ما يخالف، ارجع لك. ما يصير تقاطع. لا مو ما يصير تقاطع، مو هاي سياسة. يا وقف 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 استاذ ليث. باسم اولا البنية ليش وقفت؟ اسمح لي. لا لا مو من حقك كاظم. اسمح لي كاظم، انا سياسة برنامجي اسمع وجهه نظر اماني واسمع وجهه نظرك انت. ما يخالف ما يخالف، خير. هو اذا ما يدني احكي، شكو يسالني؟ لا بعدني ما سالك، بعدني ما سالك. يلا بعدني ما سالك كاظم. يلا اخوي يلا اكمل من امونه، اكمل اكمل من اماني كمل كمل. يلا حبيبي كمل. انت تنرفزت يعني؟ اخويا كمل، ايش بيك؟ يلا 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 كمل يا اخويا. يلا من عندي استاذ، من عندي. okay احنا اخذنا وجهه نظرك بس تكمله وياي من عندي. اماني يصلح للتمثيل؟ إيه، يطور نفسه شوية يصلح التمثيل. اي هو يعني شو يصير بعد فد ربع متر اطول؟ مو طول نفسه، طور نفسه. والله جايبين قالت لك تطور، قالت لك تطور نفسه. طور نفسك كاظم، يعني من خلال انت كممثل هسه دخلت عالم التمثيل، انت متركز على شيء اسمه كوميديا. هذا ممثل ما مو يصير. دائما المفروض ايه، كوميديا. انت مركز على شيء كوميديا. اكو دراما، اكو تراجيديا. اشتغل، ايه، اشتغل جاد، اشتغل كوميديا. اشتغل مثل ما تشتغل تجاري، هسه انت كم مسرح نزلت تجاري، اشتغل جاد. كم مسرحية عندك استاذ كاظم؟ توجه لي لو هل احكي؟ لا لا لا، بسألك. لا، مو بعدين ارجع، من تكمل من ست اماني. كملت. ارجع. كملت استاذ. من تكمل من ست اماني ارجع لي. كملت من الفنانة القديره اماني. اسالني. سالتك كم عمل عندك؟ اسالني عن وجهه نظري ذيك. بعدين ارجع لك. لا، تسالني على وجهه نظري ذيك. لا، لحظه، توقف أستاذ. توقف، تسالني على وجهه نظري ذيك باسم. راح ارجع لك أستاذ. إيه. هي هسه قالت البنية قالت لك، قلت لها، سالتها. بجوابها اكو سؤال، كم عمل مسرحي عندك؟ قبل هذا اسالني على السؤال الاول. جوابها اكو سؤال. اسف استاذ، اسف، يا okay. بعد ما استمعنا الى وجهه نظر الفنانة اماني علاء بالفنان كاظم مدلل، راح اسال الفنان كاظم مدلل سؤالين. السؤال الاول، وجهه نظرك بالفنانه اماني علاء وبمن متاثر وتقلد من؟ من هي المتاثر، اماني لو لا؟ انا؟ انت استاذ. يحدد. انا احدد لو اخذ خيط هسه غير حكيت. قول اسالك رايك عن ست اماني علاء وكاظم مدلل، انت بمن تاثرت؟ لا، اريد اسالك بامانه بمن تاثرت. انا ايش حكيت يعني؟ عيدها عيدها عيدها. كاظم وراي، انا مو وراي فنان، بعد وراي يعني بعد عندي حلقة، وانت اذا ما عندك شغل وعمل احنا تبقى على هاي قطعه مني. يلا ارجع، وين كاميرتي؟ يلا يلا، okay. قبل لك، قبل اخذ من كاظم cue. طبعا رايي بست اماني، اماني فنانة شابه حبوبه الى حضورها وظلها على المسرح، واحترم وجهه نظرها، وتفاجأت بوجهه نظرها الخاصة حول يعني رايها بكاظم مدلل، تقول عنده شوية. لا، انا بالنسبة لوجهه نظر اماني احترمها، تعبر عن رايها، هاي وجهه نظرها. يعني مثلا هسه هي مقتنعة باللبس اللي لابسته. طبعا. طبعا. مو طبعا. بس انا مثلا يجوز انا ما يعجب مثلا وجهه نظرك انت. جوز. وهي يجوز ما تقتنع. احنا كل انسان له وجهه نظر، مو صحيح امونه؟ انا سالتك عن ملابسه، هي حكت عن ملابسك. جاي اقول لك كل انسان، ما خليتنا اكمل ولا ملابس ما شيء، كل انسان. انت علي من العصبية. امون هاي جاي ينقل وجهه نظرك اليه. هلا هو ما قاعد يفتهمها. لا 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 هي لا فهمتها، لا فهمتها. يجوز جائز غير انا مقتنع. انت ما لا سمعيني. لا خل اقول لك هي انت مقتنعة بلبسك، انا جوز اللبس الجامع بالنص كامل مقتنعة. لا اله الا الله. انت ايش بيك؟ ليش عصبي مثلا؟ احنا بدنا نتناقش ودا نحكي. ما يخالف طبيعي. ارجع ارجع، ما يخالف ما يخالف. بس تحكي لي عن الملابس كاظم. هسه قالت قميصك ما ادري شنو، قالت بنطلونك ما ادري شنو، انت تقلد على ملابسه. انا بدي احكي لك وجهه نظرك عن تمثيلها وعن فنها. لا ترى على ملابسي؟ لا، تدري لو تخلي سيفونه تطلع بطل حليب؟ سيفونه هنا تخلي. شباب ضحكوا رحمه لوالديكم. شباب ضحكوا شنو؟ ضحكوا يا معلم. ملابس انت؟ يا حليب، حليب علي. يلا يفيدك زيد الحليب. ارجع ارجع يا معود. يلا عيني. يلا استاذ راح ارجع، بس اعطينا بال speaker، اعطينا echo. Okay cue. يلا يلا ضحكنا عمي. متنرفز كاظم. طبعا وجهه نظر. لحظة لحظة، راح اعيد من جديد. هلا، مو طلع كده بشهاب اللي تطلع بباب الحارة؟ لا، انا بحين اطلع بباب الشرجي. شو؟ شاب شو شنو ده؟ بكرا بكرا يابا الماء انقطع يا معودين. انزل عليك ايش قد تتحرش. اقول ليش؟ حبيبي. الحلاق مر منا؟ لويش؟ بس الماكينة مال الحلاقة يمي. يبوها ايش قد طويلة. على طول حكي غير. انا راح اروح للمغاره، يعني عندي خفارة. Bye bye. تفضل حبيبي. خيطنا شادي. امر اسبوع وتستلمها. واني اقول لك لفه وتعال. ايش مخيط الجواريب؟ مثل ما سمعنا وجهه نظر الفنانة الحبوبه الدلوعة اماني علاء بالفنان كاظم بعد. حبوبه. شو عليك؟ رقمه كاظم غير جمهور غير مشاهد. شو ما تلمعني. هسه لمعك عم تقول زيت. قول شو اسمه؟ والله احنا دائما هيك الفنانين. انت مو تقول انا نجم، يعني ما يحتاج لك. ما يحتاج حبيبي، انا بعدني صغيرة وجديدة على الوسط، يحتاج لي. انت ولو سؤال ما راح تجاوبين عليه. لا اجاوب. انت مواليد ايش قد؟ 94 18 6. ايش قد رقم داركم؟ بعد الطيب بس التموينيه بعد 18/6 اليوم يعني زين. ارجع اسال ابو حقه الشغل. الله يسلمك قلبي. اخوي بخير، عيد ميلاد سعيد ان شاء الله. ابو مصطفى هلبت كيكة. يلا اخوي عندي شغل انا. شنو اللي احنا حدائق كاظم؟ انا عندي حلقة له، اماني عندي تصوير. يلا اخوي. طبعا عندي تصوير، شنو فارغة؟ مثل ما سمعنا وجهة نظر الفنان الدلوعة أماني علاء بالفنان كاظم مدلل، راح نسمع وجهة نظر الفنان كاظم مدلل بأماني علاء. وبيمن متأثر حضرتك؟ اي هسه سؤالك هذا مرتب. بيمن متأثر، حددت أنا بيمن متأثر، مو ست أماني. بيمن متأثر؟ من هسه من عندي من القطعة مال بيمن متأثر. يلا تقول طين بس cue. يلا cue. طبعا شكرا لك أستاذ باسم، طلة جميلة إن شاء الله نكون خفيفين الظل الكل من يشاهد برنامجك. يا اللي يجي يحكي يحكي خلي يكون خفيف الظل. يا اللي يجي يحكي حتى ذاك اليوم لقاء ويا ابو البلدية قالوا شنو رايك هذا بالجو وانت جاي تكنس وشارع الجو حار وهذا، قالوا ان شاء الله نكون خفيفين ظل على المشاهدين، هو جاي يكنس. تكلمت وياه. تستهزئ انت بحضرتك؟ مو استهزئ، هاي مال خفيفين الظل. انا سالتك سؤال جاوب. اقول لك انت يعني جاي مثلا تملع علي تريد تحكي انت ولا شنو؟ جايك انت جاي. انت ضيف. انت جاي ضيف. امانه انت شو علاقة؟ مو خبلتني اريد اروح يعني صار لي ايش قد انتظر. خلاص انت سكتي. شنو سكتي؟ انا ضيفه وياك شنو؟ انا زعلان. هي حتى انا حكيت من حجه. انا جايبه فزاعه غير هي من حجه. لا بس جاوب كاظم. خلاص ما لك علاقة شو حكيت؟ شلون ما لي علاقة؟ انا بير الحلقة ليث. شنو انا بير الحلقة؟ جايب لي قليط؟ قليط شنو؟ شنو هذا الزلمة؟ ما تعرفين شنو قليت؟ عمي من يشوف مرض يرجع كبير عشيره. شنو ايش قليت؟ اقول الجو بارد ظلينا نرجف. خلينا نقول حبيبي يابا شنو شنو السالفة؟ يلا يلا سوخ وذبها. يلا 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 cue. انا ما ادري هسه المفروض المخرج يحكي وياك بال speaker، ليش يحكي وياي ما اعرف. ابو الصوت راح اصعد لك والله العظيم. لو بيك خير ما سيحل لك ابو الصوت. طبعا وجهه نظر ست اماني احترمها، لكن هي تعبر عن وجهه نظر خاصة، ومو يعني مو امان اللي تقيمني. انا الي جمهوري الي. هي مو تقيمك، هاي وجهه نظر يعني. وجهه نظر صار ساعتين من غير اقول وجهه نظرها. لا انت مو تقول ما تقيمني. ما تقيمني. هي شنو بلجنه يعني مثلا هي كذا كذا مرة من تعرف تجاوب ما يصير. كذا مرة من كنا بودعت احبك، من كنت مرة خابرتني على شو اسمه برنامجنا اكود واحد، قالت اقول لك هذا باسم شايف نفسه. شنو يعني؟ قال شنو ميتاب يلبس ابيض مرة هيك. شنو يعني؟ ها هي شو؟ على راسي والله وجهه نظرها. شكرا. مو انت قليل الشخصية. انا لو قايله وضعيف الشخصية. انا لو قايله هيك ما اخاف. اماني قلتها. اماني ما اعرفه مثلا وجه اوصل لك باسم انا انت ما عاجبني اقول لك ما عاجبني، بس هو ما يعرف يواجه. انت ما تعرف تجاوب امام الكاميرا. انت لا ما تعرف تجاوب بعد ما سالك. انت لو شايف ال reaction اللي انطتك اياه والله كان طميت نفسك. هوان يا ريت. تدري ايش قالت لك؟ شنو باسم ما يعجبني ويسوي لك عادي كلش عادي مع الاسف. اي والله. انت يعني شنو جاي تحرضني مثلا؟ ايش بيك كاظم؟ اذا ما تعرف تجاوب امام الكاميرا راح اخذ بس اسئلة اماني. يلا اسالني. هسه سؤال ما جاوبته يا اخي. يا خالد قاعد جاوبت قاعد تقاطعني يا شنو قاطعتك؟ امانتك هواي تحكي ترى. هواي تحكي والله تتدخل بيناتنا. انا كاظم ضيفتي ما اسمح لك تقول لي. يا اخي بالحجة انا حكيت صار لك ساعة من لغة انا حكيت. تقول لغة لا قد لغتي ما حكيت انا. احترم نفسك. احترم نفسك كاظم. احترم نفسك. شنو لغت؟ بابا تبني عيب السوالف هاي. لغت شنو؟ عيب ها؟ شنو لغت؟ جيبوا لك كيس يتزوع يمكن اثنين. شنو لغت؟ هالشيء ما عنده اسلوب. استاذ ليش؟ البرنامج وياه. لا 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 ما يبقى هو. لا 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 والله هو ما لا باسم. اقعدي. لا لا انا لو شنو؟ لا لا هو ما يبقى. اذا ما يعجبك قوم. احترم نفسك. انا محترم نفسي احسن منك. احترم نفسك. هي لا محترم نفسي. ما تطلع برا. اي استاذ تعال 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 تعال. تريد تطلعين طلعي. شنو ما تطلع والله. ما اطلع انا. انت اساءت كامل. انت قمتي. انت اساءت. وانت مرة ما حبيت ارد عليك. شو تريد تسوي؟ نعم. لا ارد والله. شو والله قاعدت لك. يلا رد. يعني ايش تردين مثلا؟ ما ادري رد. خلينا نشوف شو يطلع بيدك. شنو هاي؟ ما ارد على المرة، ما ارد على المرة. هاي تربيتي واخلاقي. ايش هذا؟ لا والله ما اعرف والله. عيني استاذ نجم. شو الموضوع؟ انت عجبك تكمل؟ شوف هو هسه شلون هيك يقول انا نجم سوي له. انت عجبك تكمل؟ بابا كاظم ايش بيك على كيف اقول يلا العالم صيام غير تدمج. ايش بيك؟ صدق تحكي؟ ها؟ غير دمج ذاك اليوم صرت ممثل عليمه. والله عليمه هسه الفيلم هذا ما نعرفك؟ هسه انت كيف لابس لك تيشيرت كانه مخلمه وجاي وقدام الكاميرا ما صدق تحكي؟ بقميصك هذا متقاعدين. ليث تفضل اخذ مكانك واصعد فوق احكي لي بهاي. ما يعجبك استاذ؟ ايه اطلع برا. الله محمد. اذا ما يعجبك عندي والله عندنا شغل احنا. انتم يعني هيك قدام النساء؟ بس بعد كم واحد نساء؟ ايه انا اعرف اماني قبل لا تعرفها انت يمكن. بس ترجم لي ايش قال؟ اعرفها قبل لا تعرفها. يعرف اماني قبل ما انت تعرفها. انت شو لا تعرف تسمع، لا تعرف تحكي امام الكاميرا. شنو ما اعرف؟ شنو الموضوع؟ شنو ما اعرف؟ صار له ساعة يحكي شنو ترجم؟ شنو ما اعرف؟ يعني صابونه ولي واسمع شنو يعني؟ تسمع على خير. عم اذا ما يعجبك اطلع. اقول لك عيني هسه شو يعني؟ اقول لك ما اريد اقرا. اماني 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 انا اماني اني اثنين هم اعتب عليهم. ليش يا ليش؟ ما اعتب علي، اعتب عليك انت من سويت ال message. اعتب عليك. لا ترد بابا. ليش؟ اسلوب ما حده يعني شو احكي وياك؟ لا لا شو احكي وياك؟ لا وانت بعدين احكي وياك. وشوي اسلوبك عدله وحط رجلك بالقاع، يعني مثلت لك 4 مسرحيات، شو تريد تصير ديناصور علينا مثلا؟ 4 ولا 3؟ يجوز 3 والله ما اعرف، اي 3، والرابعة اشتغل اسبوع وبطلوه. شنو اشتغل؟ والله يطيرون لحوح. شوف انت من تغلط يركز عليها. إيه. هاي الغيرة شلون تصير الغيرة؟ هذا الحق. اخوي ارجع اسال وخلينا نكمل هذا الخير. يقول لك حالي بعود من تلبس هاي الملابس؟ الحق الطبقي. يلا اخوي ارجع. شو ارجع كاظم بتجاوب عدل. باسم ترى بهاي السبحة اللي وراك. شوفها يا سبحه هاي اكسرها براسك وروح. لا عبالها سبحه وشاهول هذا مو سبحه. حرامات كاظم. ايش بيك؟ حرامات. ها؟ حرامات. طلع وجهه الحقيقي اللي اريد اراويه للمشاهد انا. مو وجهه الحقيقي وانما كاظم انت كلش فاجاتني، يعني انا ماخذ عليك نظره انه انت ولد يعني شنو فاجأت؟ عطلة الجوزه وتفاجأتي؟ لا مو وقت تحشيش، قاعد احكي صدق. بس غير عقب التحشيش. اما قعدت تقولين شوية وتدفعين الميز. انا قعدت تقولي تلغين، انا الغي؟ ها؟ انا الغي العاد، تقولي لغوه زايدة، انا الغي؟ ما احكي وياك بعد. لان والله العظيم نطلع من هاي الاستوديو كاظم لا اعرفك ولا تعرفني. اي ما يخالف. مسحي رقمه. اخي ترجع للقاله راح نتغازل احنا. وسجلي رقمي. خو جيبوا لنا 2 شروط، صدق كذب باسم؟ والله ما انا ما اكمل استاذ ليث. شو اللي عدل الحكي هذا؟ ما اذا ما يعجبه خليه يطلع استاذ. بابا لا تقول يطلع، انت شنو تهدد؟ بفلوسك لا خذ طلع عليه، هي مرة. انت من دكمات؟ مصرف الشمال للتمويل والاستثمار، 10 سنوات من الخبرة المصرفية الرائدة. مصرف الشمال للتمويل والاستثمار، الاختيار الأفضل. بغداد، حي الكرادة العلوية، ساحة الفتح. مدات حضرة جنابك. لا شو انا رجال هالمرة. يلا فنك. رجال؟ اي رجال. كاظم وين اكو رجال هيك؟ حاطه زلمة هنا وزلمه هنا. اكو رجال هيك؟ انا رجال الجنس الثاني. الصدق؟ الصدق تقعد يا عم استشني. شو والله شلون قلدها؟ ما اعرف اقلدها لان انا مو رجال. انت مو رجال؟ لا انت مو رجال. هاي النوع. انا رجال من غير نوع. لا انت تقول انا مو رجال. من غير نوع اني. والله عيب. لا من غير نوع. يا كاظم. كان ما عجبك اطلع. ايدك امان ايدك. ما طخيتك هيك سويت لك من بعيد، انا ما صايم مستحرم. ويش بيها فالول ولا طخت؟ اسمع حبيبي، تكمل البرنامج خير على خير وتتحملني واتحملك هيك حتى لو على اعصابك، okay؟ ايه بعد ايش تردين؟ وها هي، وكل واحد يروح بطريقة okay؟ الطوه كيسين تمن وثلاث بطاطين. اقعد يا عمي، اقعدي ما اريد احكي وياك غير حكي. ترى شو اقعدي لا ما اكمل والله ما اكمل. لعد وينه؟ باسم لا هو ولا انا حيطلع، شنو هاي؟ والله لا يطلع انا اطلع. ما تطلعين والله. انه بهالهلك عفيف اسكندر. كاظم استاذ ليث احكي وياه بال speaker يقول مثل ما انتم ليش ضعيفين قدام الامة؟ سالته اسالني يا اخي شنو باسم؟ يا اخي سالته اسالني. هلو ديناصور. ايش بيك بابا انت؟ لا قوي. سالت انت عندك 4 مسرحيات. استغفر الله. انت عندك 4 مسرحيات. الا بالله. عم اسالها جاوبت، اسالني. راح اسالك راح اسالها. اقول انت عجبك عجبك ما عجبك تطلع برا. شنو وين؟ تطرد نفسك. استغفر الله. نفسك انت شنو تطرد ضيوفي؟ تطرد ضيوفي؟ ضيوف هذا يمكن اسم سوداني. استغفر الله. عبد يوفي. ما اكمل والله استاذ. اطلع استاذ. كاظم استاذ. كاظم استاذ. امانه حبيبتي والله سويت. كاظم لا حبيبتك ولا اعرفك. حبيبتي من تحكين 60 ومن تحكين 60 وغضب الله على راسي عرفني. اي والله ونسها رقمي وسجل رقمي. باسم شنو الحكي باسم؟ لا والله ما تستحي انت تستهين باعصابي؟ انت نرفزتني. وانت من معصبك؟ انت نرفزتني. رجاء كاف رجاء. يعني كيف انت تبغى هيك جلس؟ تفضل احكي واحكي. ما اريد احكي غير حكاية. احكي واحكي يلا. هاي اخر مرة راح ارجع قدام الخاطر استاذ ليث بخاطر يلا والخاطر هذا الكادر التعبان. اذا ما جاوبت تطلع برا والله. يلا يلا انت على اساس ما ادري منو طلعنا. يلا يلا اساس انت اللي يا اخي احكي والله. شنو هذا؟ شاف احكي احكي احكي. مطلع له اعلان مال حب السفايف هو الحبايه الطبية. احترم نفسك هي وياي. شنو؟ احترم نفسك هي وياي بالاعلام. هي طلعت تحب بس انت طلعت. لا هي وياي بالحب. هي وياي. تقدر تكرس انت سنونك فارغة. شو لك علاقة يا اخي؟ شو لك علاقة؟ انت بتقول شو لك علاقة؟ يجوز اخزن بهاي الفرقة. لا يجوز من اجى عليك. شنو هاي؟ ما حكى هيك حكيت وياهم يا اخي. احكي للعلم هذا الاعلام اسالها الاماني اشتغلنا ارقى ما يكون. راح ارجع ويست اماني وبعدين ارجع لاستاذ كاظم. يلا انت شنو بالكرسي كنر مالك؟ اي حسب القياطي ويلا احكي يلا. قندرتك هاي انا معجون مال شبابيك. يا اخي احكي يا اخي احكي يا اخوي. استاذ thank you. استغفر الله. ست اماني شنو رايك بال يا ست مساعدتها تسالني الي يا اخي اريدك تبرد كاظم. والله تنشال؟ اي تنشال صدق؟ ما اتقبعك بيها. ها؟ اتقبعك بيها. شنو؟ احترم نفسك وكافي وعيب. كاظم هي انسانه محترمه، انت ما محترم. لا قوم خذ لك راي. انت ما محترم والله. لا احترمتها، لا احترمت. انا ما محترم. لا احترمت. ما محترم. ما محترم. تفضل وياي. هو شنو تفضل وياي؟ تفضل وياي خلي اشوفك الاحترام شلون. اي عود من اخلص الحلقة. تفضل وياي. تفضل. عود هذا فنان مسوي نفسه. انت فنان واغاني ومسرح واغاني. احترم نفسك ولا تسوي هاي السوالف. زين؟ اقول لك شنو؟ احترم نفسك. انا سافر حلقك تضرب الميل. الله سخيف. ما تستحي انت سخيف وما تستحي. طلعوا برا. لك عيب تتعدى على مرة والله عيب، بس المرة اللي يتعدى على باسم. هي مرة ما رديت عليها انت امدك بالقاع بهذا عليها. هذا لك تعتبرها اختك، اعتبرها امك، اعتبرها. امشي هيك. لا تقول ايش. ايش؟ لا شوي. لا بس احكي. خلي بالي ما كنت. امشي. لا صحيح. اطلع برا. لك باو انا محترمك. اطلع. اطلع اطلع. لا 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 من صار لنا ساعة نسولف ونضحك. بسيطة انا بس. اطلع اطلع. لزقه. تعال. لا لا تعال طلع برا. شو تريد تسوي؟ تعال طلع برا. شو تريد تسوي؟ تعال طلع برا. يعني شو تريد تسوي؟ عليك والله. والله بكسر عليك. لا ما طلعين والله. تعال اطلع برا. ما طلعين والله. تعال اطلع برا. تعال يا اخي تعوفني شو؟ والله ما طلعين. تعال اطلع برا. تعال اطلع. تعال اطلع. تعال. اخلاق. تعال. اخلاق. تعال اطلع. تعال اطلع برا. تعال تعال اطلع برا. جماعة خلي احكي باسم بس ورا فرصتك. تعال يا خلاص. عوفيني عوفيني. بس تعال استاذ. لا عفوا عفوا ابدعت. لا بس اريد اشوف انت شوف ايش بيه. لا معلش انا طيح. لا بس دقيقة احكي بس احكي. تعال تعال عفوا موجود بس احكي وياه. تعال تعال. لا خلي بس. لا ما يجي بعد والله ما يجي. يلا تعال خلينا ناخذ لقطات. شو هاي؟ بس اريد احكي وياه اريد اشوف صدق كذي كاظم يتصرف هيك. مكبسل الظاهر مكبسل. لا والله ما شفت عيونه شلون حمر؟ الظاهر مكبسل. تعال يلا استاذ على السريع الله يخليك. استاذ استاذ تعال ذاك الزلمة. تعال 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 بحكي على شنو؟ تعال تعال انت حيوان يا اخي. عمري عمري تعال خاطر بشرفك فخر ما خرع من هذا. باسم سخيف ابو النسوان حتى الباب الشيخ. اخ شعر. تعال يا ماري تعال. هذا راح يرجع يفوت. خلوه يفوت مرة ثانية. يتهدد على مرة الجبان، اكو واحد يتهدد على مرة؟ لا انا بدي احكي وياه بس احكي. تعال ايش تحكي وياه؟ تعال ماني، تعال ماشي، تعال وين تعال عملت بيت، عملت بيت. استاذ المني تعال عوفي هذا. تعال امسح الديكور خلينا نكمل. يلا استاذ. لا صدق هذا هيجي. ما ادري والله يمكن مكبسل. يلا استاذ. يلا. زين ما استحي. ما يستحي والله. بس وقف، بس وقف وقف وقف. ايش بيه هذا؟ وقف باع بس. لك انت ايش بيك مع بس؟ عوفها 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 عوفها. تعال شو تسوي؟ تعال تعال يا مان، تعال. شو تريد تسوي؟ تعال تعال تعال. شو تريد تسوي؟ بس عوفنا عليها. كاميرا خفية، كاميرا خفية، كاميرا خفية، كاميرا خفية، كاميرا خفية. ولك يا هيك طالع خوشي. ها؟ قلت له يابا كاميرا خفية، تعال تعال. اماني طبعا انت ما كنت ببرنامج اسمه نجوم رمضان، برنامج اسمه بين كاظم وباسم. ما بس يعود ما يعض. بس دقيقة بروح ابوك. يعني هسه المفروض شو اسوي؟ فاجأتني اخلاقك وقول مكبسل وعيونه حمر. لا عيوني حمر ما انا قلت ليش؟ لان كنت اربي زواجل هسه حمر. يا اعزائي المشاهدين صدق والله تربي. ما قلت لك قلد ماجد ياسين معي؟ ايه قلد ماجد، شلون ما قلد؟ استاذي تاج راسي. يا ايه مو داية. شنو رايك بالحلقة؟ رايي بالحلقة ما اعرف، فاجأتوني بكاظم، كاظم كلش طبعا نزلت من عيني. حلو شيلوها يا مسحت رقمه؟ ضربتني واذيتني، ضربتني بهاي حتى من موجوعه هي ضربتني واذيتني. كان من يموت لكم واحد شلون؟ هاي شلون حيموت الوالد يا يابا؟ شلون؟ عفوني عفوني وحدي ماخذوني المقبرة. شلون؟ منو حيشيله ويفره بالمقبره؟ شلون؟ دفنوا بحديقه الجوارين حتى نوصل للمقبره. مشي شوي. راوي عين، راوي وجهك الثاني. جيبوا له الدفتر يدفع واجب بالمقبره. راوي وجهك الثاني. يمشي الواجب. امونه شكرا لك، كنتي ضيفه خفيفة الظل. خفيفة الظل؟ اي ليش اكذب اعزائي؟ وانت كنت سخيف الظل. انا خفيفة وانت كنت حريب الظل. وبعد لا الظل. شكرا لك. لا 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 خلينا نسمع كلمة اخيرة للجمهور. انت اليوم هون هاي الحلقة نبثها ولا لا؟ اكيد طبعا. حلوة؟ عجبتك؟ اي. طوى الثوثيه وين اخوان؟ اي هو اهم شيء التوثيه، اريد التوثيه يعني. بعدك؟ كاظم يعني تحسابك الكاميرا. شكرا لك اعزائي المشاهدين، هذا هو برنامجنا، ننكتل وتشقق قمصاننا وكل شيء يصير. المهم بس نقول كلمة اخيرة، الله يكون بعون الضيف الجاي. امونه عيني اندل مجبرتي يخبل، عود انت قدام الكاميرا ما عرشت برا ظلت تبكي. تحياتنا لك، ربي يحفظك ويحفظكم انتم يا جمهورنا يا تاج راسنا يا رصيدنا بالحياة. خليكم باكر ويانا وحلقه جديدة من برنامج بين كاظم وباسم.